ديت une petite somme، قلت لها حطيها في ساكك parce que ما كانش عندي ساكي justement، على بها ما كنتش حاطهم داخل الساك، وما كانش عندي ساكي، كنت حاطه في دوزان تاع ايميلي ودوزاني. ومن بعد كي لحقت للدار مور ما رحت خدامه ونهمبر كاع la journée، حطيت ايميلي في الدار وعطيت لهم الساكي tout ça وخليت واش نسحق لهنايا. Eh ben دخلنا، جاتني la somme اكثر من واش كنت رافده في ساكها. رحت نعاود نجيب شويه، imaginez ما لقيتش دراهم. عباكم مانيش مستوعبه. heureusement ربي عماه، يعني ما داش تليفون، كان juste à côté تما sûr كان شغل. كان مزروب باينه. كان مزروب. عباكم راني مشوكيه مشوكيه مشوكيه، mode choc. jamais صارت لي هكا، la première fois في حياتي كامل تسرق سرقه كيما هادي. و heureusement كاين des caméras تما، دوكا راح يروحوا هادوك les caméras، يبان سيد HD و il va encaisser. هذه هي، il va encaisser الفعل تاعو الدانئ هدايا. و à ce qui paraît يخرجوا في les caméras، كانوا محطوطين هنا، حطيناهم هنا وغلقناها. هذه 100,000 juste هنا تبان تما. شافوا 100,000، حلوا الباب، sûrement انا رحت نجيب دوزان من الداخل، شفتوا دراهم. وخلاو التليفون. وخلاو تليفون. heureusement. 25 مليون رفدو. اني mode choc choc choc. سقامت لي غالية هاد المكياج هذا رحت شريت. سقام لك fois 10. لا غير fois 10 جداك. وكانت une grande somme تما، ماشي une petite somme باش يكون على بالكم. المواقف هادو ال bizarres اللي صراو لي دفعت بلا. خرجت فيك، voilà، هكذا ولا اكثر، الحمد لله. هكذا ولا اكثر. déjà التليفون ما داوحش. الحمد لله. guys تعودوا تاخذوا احتياطاتكم. راهم d'après واش فهمونا في ال quartier وساعات même مول الحانوت سرقوه déjà، بداو له روايح وداو له امورات و tout ça. genre هاد العفسة صاريه pas mal de fois، c'est des groupes de jeunes راهم عندهم des télécommandes. لازم تفيريفيو طوموبيلتكم اللي تغلقت كامل، تحلوها تلقاها مغلوقه، les rétroviseurs تغلقوا et tout ça، parce que كي تكونوا تغلقوا راح يعبزوا من جهة واحدة اخرى، واحد يعبز، واحد يكون قريب الطوموبيل يدخل يجبد واش هو حاب يجبد، يفويها ويسرق ويروح. du coup هذا واش صرالنا ب télécommande. سرقونا، ما خلاوش طوموبيل، خلاو الطوموبيل محلولة، دخلوا فيا ورفدوا وراحوا. و sûrement كانوا مزروبين parce que كنت مقاريه juste en face برك، حنا كنا ضاربينهم بالظهر. ايا مالا ما شافوش تليفون تما، كانوا مزروبين، على بالهم انا juste à côté فيا وهكا à peu près. حلوا les boîtes à gants، حلوا parce que كان داخل باط دراهم، حلوا البايط، رفدوا دراهم وعاودوا غلقوا. mais c'est très grave، اني mode choc.